السلام عليكم دراري والدريات، معكم حمزة في فيديو جديد و réaction جديده. قبل ما نبداو هذا الفيديو كنبغي نشكر كاع الدراري والدريات اللي داروا follow واللي بارطاجاو la chaîne، وصحاب نجمه السا حتى هما راهم عاجبني في فيسبوك مبلبلينها. الا كنت انت ولا انت اول مرة تشوف هاد الوجه، ما تنساش تخلي معاك واحد ال like، واحد subscribe، دير شي commentaire زوين ونبداو الفيديو ديالنا. يا خصك تكون ما كتعطلش، مقدمه خفيفة ظريفه. انا الله خرجت من la salle وانتم عارفين la salle كي دايره، راه la salle فيه ال combat kickboxing. تكويس. ايوا ها مني منكم. مزيان تبارك الله، الله خرجت la salle. انا مني. الدراري والصحاب هذوك اللي كيدخلوا la salle اول شهر راه كاملين كتلقاهم بحال هكا. كتلقى كيمشي النهار الاول كيلعب الصدر وكيجي عند امو كيقول لها راه ضربت الصدر، راني عاد خارج la salle، ما تهضروش معايا. الفيديو برعاية تيك بوكسين. وليد لقيتها ولدي واحد البواطه ديال الجير، عطيتها لباك خلط بها السيمه في السطح، هزت ليا بواطه ديال الكرياتين. انا ودابا بالرجوله راه تهزلك الوليدة بواطه ديال الكرياتين وتقول لك صحابني ملحة صحابني طحينه، باك خلط بها السيمه. دابا يقول لي دابا انت شاري واحد الطاسه ديال الكرياتين ب 500 درهم وتجي امك وغادي تهزها دير بها السيمه، كي غادي تتخيل فين هو هاد le geste هذا اللي غيبقى، شنو غيبقى فيك انت حي، انت كامل تموت، تولي اكثر من هاد الكلب هذا. هاد الفيديو يخليك عمرك تثق صحابك. اول فيديو. واش جميل هذا مناضة. عذبوا عذبوا. يا بنادم يا خويا العفو. ناري. الغدار يا لا تعذيب داروا له، راه عرفتي تكون في العسكر ملي يديروا شي التعذيب هذا، كيكونوا خاطفينك داك الموزامبيق حاطينك في شي خلايا بوحدك وما يديروك شي التعذيب هذا اللي كيديروك صحاب. الدراري راه الصحاب راهما اكثر الناس غادي يقبضوك شي نهار. بعض الناس في سنة 2016. يا ليلي ويا ليلى السناجب. وسبس مسكينك يما وقالوا لي لالا صغير وفي قلبي غمة حبتي ودير الفوق. تخيل صاحبي. طول جناحي قولي ذكراني. تخيل والله دابا اللي كنشوف راسي هكا يا 2016 عندي واحد التليفون صغيور، فهمتي، تليفون بصمات، ولا كنمشيو للقهوة ونبداو كنقلبوا على الأغنية ديال لا ليلي يا ليلى بالسناجب. وعرفتي كانت ديك الساعة درت هما كلهم وحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة كحلة. حوايج ديال البناية في دول الأخرى. متقوليش عندنا هنا كيخدموا كاكما. ناري بارسا صاحبي، البارسا كيخدموا بها. يلا دابا البارسا، بارسا فرقة على قدها بنادم كيمشي كيضرب بها القبص. تخيل معايا انت. La famille Le Pes, bitch, I like this. Smoke cannabis, benzo mod S, mon love her, Titi au bang, شد فراسي نقول كاتين، اش داني لهجة كان. Mon love her, Titi au bang, شد فراسي نقول كاتين، اش داني لهجة كان. الفورمة اللي اغلبية ديال الدراري كيدوزو بها الصيف هي هادي. وفي رواية اخرى قالت لي ديري الكافيسي عند الحاج. دري هاد البنت صاحبي راه معجزة. ميقولش يعطي شي ضربة للراس. سمعتيني؟ اطلع معايا خطوة، اطلع معايا خطوة. شي متحركوش. رجلي ما غيتحركوش. صافي. اوكي؟ غادي تشوز. بلاتي سنان سنان. ناري عقدهم ليها صاحبي. عميت لي كيف عميت. صاحبي وانت. هو يعاود شي ضربه واحدة اخرى. دخلش عندي. واحد خطوه، دخلش عندي، ما دخلتش عندي. هذيك ال combat اللي كتلعب مع ولد خالتك في الدار. Voilà. يحلو بيكالا. अबे क्या है ये बीच में गिरा दी तूने? ठोकी भैया। हैं? ठोकी है। मैंने ठोकी? किसने कहा मैंने ठोकी? आपने ठोकी है, तोड़ दिया। الرجالة تاع يا خويا بنادم ناري يا صاحبي، هاد البراش هذا شحال خطر، what the fuck اصاحبي. عرف ان العلماء تيبقاو مده هما في المختبرات وسادين على راسهم باش يصايبوا لك مضاد للسموم. تيجي مغربي تيقول لك اشرب اتاي يحرق السموم، اشرب اتاي باش تحرق السموم. دخلنا على كبر الرب يود القحبه، واش كاين شي سموم كتحرق باكية ديال القافلة دايرة 100 ريال؟ دخلنا على كبر الرب، واش كاينه شي سموم تتحرق باكية ديال الاتاي ديال 100 ريال؟ والطريقة باش يعمر ود القحبه ما تتبشرش بالخير، شد الماء ديروه فوق البوطه، عذبو مزيان، حيدو من البوطه، دير عليه اتاي، رجعو للبوطه، عذبو مزيان، شربو. تشرب في الماء طايبه ود القحبه بحال مربوط في بويا عمر، وتتقول لي تتحرق السموم. والطبيب، طبيبه ود القحبه، داك الطبيب اللي تيكذب ود القحبه في دوزام وتيدير طابليه وتيقول لك الشاي يحرق المغنيسيوم القلاويزيوم الزبي، هذاك ود القحبه ما والوش عارف حتى شي كيفاش داير ود القحبه، تيفطرها بالبيض والحليب. خو اصلا حنا حرقنا السموم وصافي تحرقنا، حنا بغينا الحليب وكذا. والقحبه تيكلخ شو وجهنا كيولات صفر بحال خريط المريض، دابا هذا شي ديال الزب صافي. حنا بغينا نعيشوا الحياة ود القحبه ما كاليناش، فهمتي؟ خلينا نفكروا ما تنزيانوا بحال الناس والو، صافي باراكه من هادشي، بغينا الحليب حتى حنا شوية والليمون. السلام ورحمة الله، خويا بقى الساعة من فضلك. ايوا خويا. كيفاش؟ هيا روح هنا. خويا التليفون تاعك اخويا ما تزيدش ديروا الامان هكا، هيا يعطيك الصحة. روح انا شوف بنادم اصاحبي، واش خونا كبير اصاحبي. روح هنا. ديك صاحبك فاش يكبر كيتزوج ويولي يدير هكا، طاقي طاقي في كومونتيرات. حدثوني، جابوا لي الحسوني، حيدوا لي من فمي. شوفوا التوني. حول ولا قوة إلا بالله. عندكم هاد التوني هذا نص هكا والاخر ديما هكا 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 هكا. انا ودادي، انا ودادي، بغيتو ولا كرهتو ديما وداد، ديما صافي اخويا، سالي سالي علينا هذا الفيديو. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الا كنتي ولا انت عجباتك شي لقطة ما تنساش تخلي ليا في commentaire التشجيعات ديالكم شنو بغيتو في الفيديو الجاي. كان معكم حمزه، تهلاو.